هي العبرة بالشص؟ لا، بالبلم. وجعان طاق رحاه، زين؟ ليش؟ شنو ولا شتي؟ ما طلعتوا؟ ها ها ها، ترى مو قاعد تقول انا كنت قاعد انا ما احكي، بس خوش والله. شنو الفطاريه الزايدة؟ احب سوالفه. احب سوالفه. سمعي، قومي، هذا الراس مال السمكة سوي لنا اياه باكر. سمكة هي لو طلي؟ حقكم ما تهتمون بالسمك. ها؟ طبعا ما عندكم خبره. تدرين باكة السمك اطيب من باكة الغنم؟ ترى انا كلش فجيت، نص السمكة مالتي قوم اشوي لي اياها، يلا. صار. لك بابا ما يصير، شلون تشوي لك اياها؟ استغفر الله، انت جاي تشوي بيها، تسوي بهذا الحكي، لا تكررها بعد. ترى الله هاي سمكتكم وحيروا بيها، ترى قتلتوني. انت تسمعي من عندي الحكي. يلا. الراس سوي لنا اياه باكه. زين. وعلى نار هادية. خوش، بعدين؟ باقي السمكة ايه. تقطعيها على شكل مكعبات. ويلي. شلون مال الدجاج ماجي. والعظام؟ هذا كل اسبوع نطلع منه مكعب ونحمسه حمس. شلون يصير الحمس بعد؟ ايش؟ اما العظام تسوي لنا اياها شوربة مال عظام الاسبوع الجاي، لان شوربة العظام كلش بيها فوائد للجسم. يلا تحرك هسه، سوي لنا راس باكه، يلا عيني. ويلي. استغفر الله. بس خلينا اياه على نار هادية وترسيه مي جدير. ايه، اترك الجدر مي، صار صار. شو وقت راح يخلص هذا؟ نار هادئة وترسي مي. لا لا يطول، انت لا تظل هنا، روح ولي لبيتكم وانت الحق، انا ادق لك missed call، تعال ولي. زين بطلت تعطيني الذيل، خل اولي. شوف شلون نسيتني بالذيل، ما قلت لها هذا ذيل لازم البسه وبعدين ادقه اطحنه اسويه powder، تدري ورا كل اكله بس ترش منه شوية يسوي نكهة بالاكل. خلاص الحق لي، خلاص. يا ستار، خام صخمني، شلون خربت؟ مو دا انظفها، دا اجر البطون هيجي وطقت عليها المرارة من طول الطول. اي بعد ما تنكل. اي والله بعد ما تنوكل، شو اسوي؟ ليش ما تنوكل؟ دا اقول لك طقت عليها المرارة غرقتها. هسه لو طق عليها عبوة اكلها يعني.